Hi guys، في قناة يسمونهم. اليوم غادي نديرو واحد الفيديو اللي هو عبارة عن غادي نوريكم ال sac ديال الجديد اللي يلاه شريته البارح، وغنوريكم شنو اللي فيه الداخل، حيت راه البارح كنا خرجنا ملي شريته عمرته بزاف د الحوايج، واليوم جيت باش نشدو لقيتو عامر بزاف وصافي. وانا شنو قلت؟ اجي نوري المتابعين ديالي شنو كاين في ال sac الداخل. المهم يلا نبدا. وبغيت نقول لكم واحد الحاجه، حيت شكرا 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 لكم بزاف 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 يا متابعين العزاز، كنحماق عليكم انا. شكرا لل support ديالكم في هاد الايام الاخيرة، حيت راه ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش، راه من 352 abonnés حتى ل 371 abonnés. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو باش زيد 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 ابونيو عندي في القناة باش يوصلوا ان شاء الله ل1K. مهم ويلا نبداو بلا ما نطول عليكم المقدمه، نمشيو نجيب ال sac. اوه نتوما متحمسين تشوفوا ال sac ديالي الجديد. اوه ولا شو راه مدكس، راه عامر. المهم شوفوا شنو درت ليه هنا، شنو درت ليه جيت ياك. المهم شوفوا الصنطه ديالو، شوفوا راه فهمتوا، شوفوا الصنطه ديالو كي دايرة، شفتوا كي دايرة، راه ما يمكنش، راه تشد لكم راه بزاف. نحاولوا بعدا كان هذه حاجة غادي تعذبنا. درتها البارح، درتها ديكور، كانت عندي في شعري وحيدتها من شعري ودرتها. المهم انا اصلا كنت باغا نشري هاد، عرفتي راه من امتى كنت باغا نشري برادا، ال sac ديال برادا، عرفتي راه من امتى، من شحال هادي، وهو تحت الفرصة باش نشريه. المهم شوفوا الصندوق ديالو كي دايرة. قولوا لي في الكومنتات واش عجبكم. دائما انا كنبقى نقول لكم ديروا لي في الكومنتات، ولكن ملي كنجي نتفرج في الفيديو كنلقى اليوتيوب محيد لي الكومنتات، ما كتخليكمش نتوما ديروا شي commentaire، فهمتوا؟ ما كتخلينيش، ما عرفتش علاش. المهم يا ربي هاد المرة هادي ما تحيدش ليا الكومنتات. ويلا نبداو مع الفيديو، ما تزابيش. انا رجعت ليكم. المهم دابا غادي نحل ال sac باش نشوفوا شنو فيه، وكل حاجة غنجبدها غادي نقول لكم من شريتها وبشحال شريتها. يا ربي يستر. المهم دابا نبدا نحل معكم ال sac. المهم هو كيجي في اللون الازرق، انا خديته في اللون الازرق، وكيجي بحال هاد ديال المثلثات بحال هكا، زوين. انا عجبني، انا كنت باغا ناخذ واحد النوع اخر، داك اللي كيكون داير بحال هكا هكا هكا، كيكون داير كيكون هكا طالع، وكيكون من التحت داير، وكيكون بالكحل كيكون سطتو، فهمتوا، تكون سطتو قصيرة وديال الحديد. كنت باغا نشريه، ولكن ماما قالت لي شري هذا، وانا عجبني حتى انا هذا، ولا صافي غنشريه. وزوين حتى هذا، راه شوف الجلد ديالو، شوف فيه هنا سميتو، وفيه هنا كاينه سلسلة، راه عامر، راه غنشوفو هنا راه كاينه سلسلة، ها هي بلاتي، ها هي كاينه سلسلة باش كتسد. هذا ما غيتسدش ليه دابا، لا تسد ليه راه غيتخسر. المهم نبدا باول حاجة، هي هاد النضاضر. المهم نحط ال sac هنا ونقول لكم بشحال شريت هاد النضاضر. انا جاوني غاليين بزاف، واخا هما راه هاد الدراري الصغار، وفهمتوهم. انا عاد نقول لكم باش عجبوني cute، ونقدر اي لبسه تقدر تجي معايا. هانتوما شوفوا cute. دابا انا كنحس براسي بحال باقا صغيرة، غتكتبوا لي في الكومنتات واش باقا صغيرة على النضاضر. انا كيعجبوني بحال هكا cute، بحال دابا انا ان شاء الله الا درت الزيف نبقى نديرهم غير هنا فوقهم، فهمتوا؟ مع هذاك، مع مقبض ديال الورده ولا ديال الفراش ان شاء الله الا شريته. حتى البارح كنت باغا نشريه، ولكن كاع ما هذا، كاع ما كان الشكل اللي كنت باغا، كان ديال البلاستيك. انا بغيتو بحال هذا، بحال يكون ديال هذا بحال هكا، حيت كنت شريت واحد وتوضر ليا في المدرسة، تشفر ليا ولا ما عرفت توضر ليا، ما عرفتش. المهم لكن جاوني زوينين. دابا غنقول لكم الثمن ديالو. الثمن ديالو هو 20 درهم، 20 درهم هاد النضاضر. حسبوا معايا، راه في الاخر غادي نحسب داكشي كامل وغادي نعطيكم المجموع ديالو. المهم 20 درهم، نشوفوا 20 درهم. نقدر نديكم partout، حيت التليفون حيت فيه stockage. كيبقى يتحبس ليا. المهم شوفوا كي جاكم من دابر زوينين، قولوا لي نلبسهم لكم وشوفوني كي دايرين. صافي هانتوما، لا نلبسهم لكم نتوما. شوف انا كيفاش كنبان، شوفوا ماشي مسحه. voilà المهم يلاه هادو 20 درهم، حسبوا معايا يعني 20 درهم، جدو ورقة ستيلو كتبوا 20 درهم. ثاني حاجة هي هاد البوندور. صراحة هاد ما بانش لكم هاد الحاجة تنوريها لكم. المهم هذا صراحة هذا ما شريتوش، هذا جاني cadeau من عند بنت خالتي، وكنت دايرة البارح في شعري، كنت البارح دايرة في شعري وحيدته درته في ال sac. هذا ما شريتوش، هذا راه جابته لي بنت خالتي، ما عرفتش بشحال شراتو ليا، وشكرا ليها من هاد سميتو ساره، شكرا. هانتوما شوفوا كي داير، كيكون بحال هكا زوين. ها انا كاع ما كنديرو في شعري، ما عجبنيش. هو عجبني ولكن فهمتوا هذا اللي ما عجبتنيش، هو راه عجبني من هنا ولكن انت ما عجبتنيش. شوف ولكن زوين. انا هذا ما عرفتش، اللي ما عرفش الثمن ديالو ولا ما عقلتش غنحط هنا، واللي عرف الثمن ديالها غنحط هنا. المهم يلاه نحطه هنا. قميتو ما تزابوش نمشيو تاتا. المهم دابا نبداو. خوتي قبيلة طلقت الاغنية ديال غصن الرمان حيت عزيزه عليا ولا. المهم دابا ندوزو للحاجة الثالثة. الحاجة الثالثة هي هاد الكارطه. الكارطه كانت عندي اصلا هنا، ماشي كانت عندي، فهمتوا؟ صافي شوف واحد الحاجة نسيتها هنا والله لا نسيتها. المهم شوفوا كارطه عندي يعني كارطه كتشرا ب2 دراهم ولا 3 دراهم. دوزو دابا الحاجة واحد جوج بحال الرابعة. هذه عجبتني، هي دايرها في شعري. هما لاستيكات البارح شريتهم هادشي. المهم شوفوا زوينين، شوفوا هاد اللون هذا، شوفوا هاد اللون كاين ال pink ولكن هاد اللون هذا بنفسجي ولا ما عرفتش شنو سميتو. المهم زوينة هادي، شريتها ما عرفتش ب 5 دراهم، ما عرفتش بشحال شريتها. ب5 دراهم، ب5 دراهم، هادي 5 دراهم، شا ب5 دراهم. دابا خوتي ندوزو لحاجة الحاجة رقم 5. المهم هادي الريحة ديالي، هادي صراحة ما شريتهاش، اللي كانت عندي في ال sac. شوف كبيرة كنريح بها، parfum كتعجبني الريحة، انا كتعجبني. اللي كان جابت لي ال cadeau جداتي في عيد ميلادي. المهم دابا ندوزو لحاجة السادسة. مكانتي اختي مكانه. المهم اخوتي شوفوا المكانة هذه كانت عندي حتى هي، راه كنديرها في يدي وكمل كنحيدها كنديرها درتها في ال sac. هي راه كانت عندي هذه، ما عرفتش بشحال شريتها والله ما عرفت. هذه وقيله شريتها بشي 25 درهم. دابا غندوزو للحاجة السابعة. المهم الحاجة السابعة هي هاد الكورميطه. شوفوا كي دايرة، شوفوا كي دايرة الكورميطه. هذيك انا صوبتها درتها في يدي وحياتها هي والمكانة، عصبوني في يدي صافي حيدتهم درتهم في ال sac. هذوك نصايبهم انا عشان نشريهم وصافي. والحاجة الثامنة هي هاد الخاتم. غنشوفوا هاد الخاتم كي داير زوين، هذا جابتو لي عمتي cadeau. المهم شوفوا زوين ياك، شوفوا باش شوفوا. المهم والحاج باش نشوف واش باقا شي حاجة، باقا واحد الحاجة. هذه كنت درتها في ال sac ونسيتها ما شريتش بها. ها هي خوتي 20 درهم. هذا خوتي دابا انا نسيتها غنخليها هنا حتى نبغيو نسافروا ونخليها هنا نبقى نجمع حتى نشري شي حاجة في السفر، فهمتوني؟ وصافي. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. وقولوا لي في ال commentaire كي جاكم هذا ال sac هذا، وشكرا على التفاعل ديالكم وعلى ال support ديالكم. وصافي اش غنقول لكم، صافي ديروا like وتشاركوا في القناة وفعلوا الجرس وكتبوا شي commentaire زوين بحالكم، و bye bye. وكتبوا لي في الكومونتيرات شي افكار نبقى نديرهم انا، وقولوا لي عاوتاني شنو نبقى نقول لكم، ولا نبدل السمية ديال القناة، ولا نقول لكم ولا التوتات ديالي ولا الارنوبات ولا شي حاجة. كتبوا لي في ال commentaire شنو نبقى نقول لكم، وبقاو يقولوا لي شنو نقول لكم. انا دابا كنقول لكم غا باش ديروا like وشاركوا في القناة وفعلوا الجرس وكتبوا شي commentaire زوين بحالكم، او bye bye، كنحماق عليكم، peace.